لكم. هاي هذه مش كورة اش نحكي عليها، اش نحكي على التسوقيط والبهوميه وال saloperies نتاع الزبي، les salopards هذوما، فهمت ولا؟ حاشا الرجال. توا دبر عليه انت، جيب مايكل جاكسون لعرس ولده حمدي المدب، تقارن فيه جايب بن محمد، تجيب على روحك وبلا فمك وروح نيك. الزبي زبي قلصونك بالخراه، الزبي ما عندكش حق باك ودخان، تحل في صداقاتك الزبي، publication ات كي صرمك الصلوات نتاع الزبي، ما عندكش حق كعبه فريكاسي. دبر على الزبي، زبي وينش نتعشى توا، وينش نجيب ام كلثوم لولدي؟ شبيك هالزبي؟ mais ça va pas non؟ جيب على روحك، عصب على راسك، كوم نايك هالزبي، فهمت؟ رؤساء جمعيات الكل قتلهم بوهم، هربتوهم الزبي، اللي مات مات، اللي دخل حبس دخل حبس، اللي هارب هارب الزبي. اش بيكم؟ شنو الضغط المنيك هذا نتاع الزبي؟ نسيتوا الراجل قداش صرف، فهمت؟ ملا لعب نتاع الزبي هذا، يا ربي يهنيه زبي ولده. شبيك يا زبي؟ كل حاجة في بلاصتها. هذاك مطرب ما نعرفش شكون جاب، نسميها مطرب، ياخو cachet يمشي يغني، يروح على روحه، يروح نيك عصب، فهمت؟ وال joueur من يجيب؟ عندك ميزانية مصر، عندك القطر، السعودية دخلت في اللعبة، جنوب افريقيا دخلت في اللعبة، بخلاف بلجيكا، سويسرا، فرنسا، انجلترا، المجر، صرمك، دبرك، عص خالتك المنتن. الزب سايب الراجل يفرح بولده الزبي، برا مشي هناك صرف مليارات الزبي، مش تدافع عليه الزبي، فهمت؟ مش تقوليش بيك ما استدعاكش، استدعاني، ما عنديش وقت نخدم على روحي. استدعاني حتى بالطيارة الخاصة نتاعو، قال لي يبعثوها لك، فما حتى مشكل. قلت له بارك الله فيك وربي يهني عليكم ورب ان شاء الله الاولاد، وهكا هو هاي.